اي حكومة كتحترم راسها واي وزير فلاحة كيحترم راسو من بعد الكارثة ديال عيد الاضحى والضرب في الكرامة ديال المواطنين، كان على وزير الفلاحة انه يستقل. سيد الوزير، علاش تخليتوا على المغاربة وخليتوهم منهم للشناقه؟ لا حنين لا رحيم، لا متابعه في الاسعار، وما تدخلتوش في الاسعار المهوله اللي وصلها الحولي ايامات العيد. السيدة الوزيره، بغيت نهنئ هذه الحكومة على نجاحها في تحسين القدرة الشرائية لعدد من المواطنين، واللي كيبان لي ماشي كاع المواطنين يمكن يستافدوا وليهم الشرف ان يكونوا من هذه الفئة. اللي هو اكيد ان السيدة الوزيرة ان ملايين من المغاربة ما جبروش باش يشريوا الحولي ديال العيد هذا العام، والمؤكد ان هاد الملايين من المغاربة ما عندهاش علاقة بديك الفئة اللي كتهضروا عليها دائما. والاكيد كذلك ان جزء مهم من الموظفين واللي بالمناسبة بداو كيتسلفوا من دابا، حيت الاجرة ديال الشهر وشهرين سالات بسبب الغلاء والجشع وغياب المراقبة، حتى هما ما دخلوش في ديك الفئة اللي كتهضروا عليها دائما. والاكيد كذلك ان الفئة اللي كتهضروا عليها ما فيها صحاب الطاكسيات اللي كنركب معاهم يوميا وكيشكيو كل نهار دراما. اي حكومة كتحترم راسها واي وزير فلاحة كيحترم راسو من بعد الكارثة ديال عيد الاضحى والضرب في الكرامة ديال المواطنين، كان على وزير الفلاحة انه يستقل. اي حكومة وزيرها كان خصو يستقل، لان حشومه اللي وقع للمغاربة، حشومه هذيك الكارثة ديال العيد، حشومه اننا في الدواور ما نقدروش اننا نشريو، في الاسواق ما نقدروش اننا نتحركوا. شكرا السيدة النائبه، انتهى الوقت. هل هناك من تعقيبات اضافية في هذا الموضوع؟ السيد الوزير، المغاربة دار الكرم والعين الكبيرة، فين عمرهم بقاو بلا عيد؟ فين عمرهم عيدوا بالخروف الصغير، بالحوليه وبالمعزي حيت ما عندهمش؟ فين عمرهم تشاركوا في الحولي حيت ما عندهمش؟ فين عمر الخروف الصغير تباع بالثمن ديال الحولي الكبير؟ المغاربة هذا العام السيد الوزير عيدوا بالحوليه اللي ضارة. سيد الوزير، علاش تخليتوا على المغاربة وخليتوهم منهم للشناقه؟ لا حنين لا رحيم، لا متابعه في الاسعار، وما تدخلتوش في الاسعار المهوله اللي وصلها الحولي ايامات العيد. علاش المغاربة ما لقاوش الحولي ليلة نهار العيد؟ علاش بكيتوا المغاربة، خليتوهم منهم للشناقه كيف قلت؟ علاش حسستوهم بالعزل اللي نتوما مسؤولين عليه؟ اش غتقولوا للمغاربة والحولي ديال التسيير اللي ما مريضش واللي ما ماتش مازال مسدود عليه حتى يتباع بالجزاره بالثمن؟ فين هي الاموال ديال المال العام اللي عوض ما تبان على المغاربة وعلى الكسابه استافدوا منها المستوردين ديال الحولي؟ في الحقيقة بصح نيت نتوما حكومة المحترمه، انتهى الوقت. الكلمة.